السلام عليكم، مرحبا بكم معايا فيديو جديدة وحصة جديدة. ان شاء الله اليوم غادي نشوفوا ان شاء الله اليوم غادي نشوفوا الصفحة 132 133 و 134 دائما من الكتاب ديال ميز ابرونتيساج اون فرونسي. مستعدين نبداو على بركة الله. Donc voilà le texte. Les états de l'eau. L'eau se présente dans la nature sous trois états, c'est-à-dire trois états différents: liquide, solide et gazeux. À l'état solide, l'eau est sous forme de glace, neige ou grêle. À l'état liquide, l'eau se trouve dans les ruisseaux, les rivières, les mers. Elle se présente aussi sous forme de pluie et de brouillard. L'eau s'évapore sous l'effet du soleil ou de la chaleur. Cette vapeur invisible, c'est l'état gazeux de l'eau. Donc, les états de l'eau يعني حالات الماء. L'eau se présente dans la nature، زعما أن الماء في الطبيعة، لا ناتور هي الطبيعة، تتواجد على ثلاثة ديال الحالات، تخوا زيتا يعني ثلاثة ديال الحالات مختلفة ديفيرون. ليكيد هي الحالة السائلة زعما بحال الماء، ليتا سوليد يعني صلبة، غازو غازية. أليتا سوليد يعني في الحالة الصلبة، لو est sous forme de glace, neige ou grêle. يعني ملي تيكون صلب، شنو هما الحالات اللي يكون فيها صلب؟ بحال قلنا الثلج ولا الجليد ولا التبروري. الجليد يعني داك الماء كنقدروا نقيسوه تيكون مجمد. أليتا ليكيد هو السائل. L'eau se trouve dans les ruisseaux, les rivières et les mers. يعني أنه الماء ملي تيكون سائل هو فاش كيكون في الحالة هكا كيما هنايا. لي غويسو هما الجداول ماشي الجداول اللي كنكتبوا، لا الجداول هو اشنو؟ عرفتي ملي تصب الشتا على الجبال ولا كيبقى يديروا خطوطة كيسيل منهم الماء، شي خطوطة هكايا ماشي نهر وانما شي خطوطة هكا صغار، دوك هما الجداول هما لي غويسو. لي ريفيير هما الانهار، هو الواد اللي كنعرفو حنايا صافي. لو سيفابور سو ليفي دو سولاي. سيفابور هي انه كيتبخر، ان الماء يتبخر بفعل الشمس. سولاي هي الشمس، هي هذه يعني ملي كتكون الشمس سخونه هذا الماء هذا كيتبخر، شفتوه؟ دونك سيت فابور يعني هذا البخار انفيزيبل اللي ما كيتشافش، سي ليتا غازو يعني هو الحاله الغازيه دو لو. شو الاسئله؟ جو ريبون او كيسيون، اجيبوا على الاسئله. Que vois-tu sur ces images? Voilà عندنا لي زيماج. اش تنشوفو في هاد لي زيماج؟ دونك هنا نقدروا نقولوا بزاف د الحوايج. كنشوفوا مثلا النهر، تنشوفوا البحر، الشمس، البخار. لان هادو كامل الكلمات اللي نقدروا نكتبوهم، وانا دابا راه غنوريهم لكم شنو هما. Quel est le titre de ce texte? Le titre هاد الكلمه خصكم تعرفوها. لو تيتر هو العنوان. شنو هو العنوان ديال هاد النص؟ العنوان هو هذا لو تيتر، صافي عقلوا لو تيتر. وقت ما سمعتوا لو تيتر تعرفوا انه هو العنوان، هو هذا هو العنوان. لو سو بريزونت سو ديفيرون ايتا ليكال. هنا ان الماء كيتواجد في ثلاثه الحالات. شنو هما هاد ثلاثه الحالات؟ هادو هما الاجوبه. اذا السؤال الاول هو جو فوا سور لي زيماج، هما نقدروا نقول جو فوا سور لي زيماج يعني ارى في الصوره une rivière, la vapeur, la mer, le soleil. rivière هو النهر، la vapeur هي البخار، la mer هو البحر، le soleil هي الشمس. السؤال الثاني les états دولو هو العنوان. هنا مكتوب ما هو عنوان النص؟ العنوان النص هو les états دولو كيما راه مكتوب غنقلو. ثلاثة لو سو بريزونت او تخوا états اللي هما solide يعني الحالة الصلبة، liquide الحالة السائلة، غازو الحالة الغازية.
هاد الاسئله هما لي ريبونس تاعهم. نمشيو دابا ل4. entoure le mot qui correspond au dessin. Voilà le dessin. اشنو هذا؟ واش هذا او ماء، ولا انيمو حيوان، ولا بلونت نبات؟ دونك صافي بان. دونك او هو الجواب الصحيح هو الماء. اذا هذا ماء ماشي نبات ماشي حيوان. لي فراز يعني غنقراو وغنكتبو vrai faux. vrai صحيح faux خطأ. dans la nature l'eau est toujours la même. يعني في الطبيعة ديما الماء نفسه، الماء ديما ماء سايل، ما كيتواجدش في شي حالة أخرى. دونك فو خطأ، لأنه قلنا أن الماء كيتواجد يا إما سائل أو لا صلب أو لا غاز، يعني ثلاث الحالات. لو سو بريزونت سو تخوا زيتا. فغي هذه هي اللي صحيحة، العكس تاع الأولى. لا فابور اي ليتا ليكيد دو لو. البخار، لا فابور هي البخار. البخار هو الحالة السائلة للماء، أو الحالة السائلة هو الماء اللي سايل، أما الفابور راه بخار ما كيبانش لينا. دونك فو. جاوب تاع هادي فو. À l'état solide, l'eau est sous forme de glace. نيجي grêle. À l'état solide. l'état solide هي الحالة الصلبة، يعني أن الماء تيكون على شكل جلاس. جلاس يعني كيكون على شكل جليد وثلج. إذا فهو vrai صحيح. 6. Écris une phrase pour répondre à la question. نكتبو هنا phrase باش نجاوبو على هاد la question. Où se trouve l'eau à l'état liquide؟ يعني فيه تيكون الماء في الحالة السائلة. إذن هو تيكون dans les ruisseaux، يعني في دوك الجداول، les rivières في الأنهار، وحتى في les mers هما البحار. إذن هادو هما الأماكن اللي كيكون فيهم الماء على شكل سائل. complète la phrase. غنكملو هاد لا فراز هادي. l'eau à l'état solide يعني الماء في الحالة الصلبة سي، ها هو هنايا. شنو هذا؟ ثلج. تري بيان. ثلج بالفرنسية هي لا نيج. لا نيج الثلج، لأنه حالة صلبة ممكن نقيسوها في يدينا ونجمعوها نشدوها في يدينا. دوزو الصفحة الأخرى. écris les mots avec les syllabes données. دونك عندنا هادو هما لي سيلاب، وحنا غادي نجمعو كل زوج سيلاب باش نحصلو على كلمة. دونك لا، هاد الصورة هادي راه متنهضروش على المقراش. هادي تنهضرو على هاد البخار. هاد البخار اللي تيخرج من المقراش اشنو سميتو؟ دونك البخار قلت لكم قبيله هو vapeur. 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 هادي شنو هما؟ هادو هما لي glaçons. تري بيان. glaçons هو الجليد، لي glaçons. هادو هما لي غويسو اللي قلت لكم قبيله، هما الجداول. شفتوهم؟ ورا ماشي واد، ولكن غير بحال الخطوط هكا كيمشي فيهم الماء حتى كيتكب في الواد. هادو هما لي غويسو. سعود. 9. Coche ce qui a le même sens que la phrase du texte. هي la phrase l'eau s'évapore sous l'effet de la chaleur. يعني أن الماء يتبخر بفعل الحرارة. الشالور هي الحرارة، يتبخر. إذا غنقراو هاد التخوات لي فراز ونشوفو شكون اللي عندها نفس المعنى. لو ميم سونس يعني نفس المعنى. l'eau coule sous terre. l'eau devient vapeur sous l'effet de la chaleur. عفوا اسمحوا لي. l'eau devient solide. دونك هنا l'eau coule sous la terre يعني ان الماء تيمشي في البحر، تيمشي فوق الارض. ماشي نفس المعنى. حنا متنقلبوش على الصوره تديكم الصوره بقى تشوفوا فيها، لا، حنا بغينا المعنى ديال هاد الجمله هذه اللي مكتوبه هنايا. قلنا ان هاد الجمله اش كتعني؟ ان الماء يتبخر بفعل الحراره. واخا كاع ما نفهمش انا المعنى ديال هاد الكلمات ديال هاد لي فراز، نمشي نشوف شكون هي الفراز اللي فيها الكلمات بحال هادو. وشوفوا معايا هادي فيها فابور بحال فابور، فيها شالور شالور. دونك هي الجواب الصحيح، يعني ان الماء يصبح بخارا بفعل الحراره. نفس المعنى ديال هادي. ندوزو لاخر. باغ لانترو دون شاك ليست. لانترو صافي ولينا كنعرفوه هو داك الدخيل اللي ما كيشبهش الاخرين. دونك عندنا شالور، نوفو،
vapeur couleur fleur. هنا ماشي في المعنى، غير سمعوا مزيان غتلقاو ان الاختلاف كاين في الصوت. سمعوا مزيان واحد الصوت كاين هنايا، سمعوا chaleur vapeur couleur fleur. هادي نوفو. باينه هادي اللي ما كتشبهش لهم. هادي اللي ما فيهاش كلهم فيهم هادي اللي ما فيهاش نجيو للبان حتى هي ديال الصوت. يلا سمعوا مزيان. vent ton différent présente montagne. دونك شكون اللي ما فيهاش هي هادي. نقدروا نقولوا حتى دون، حتى دون. هو في الحقيقه الدون اللي خصنا نضربوا عليها، ضربوا عليها الدون. حيت يلا بانت ليا مزيان ها الدون هي اللي تضربوا عليها، حيت هادو كلهم تيتشابهوا كوميم، عندهم بحال بحال. ولكن هاد الدون ما تنخرجوهاش من نيفنا بزاف. دونك هادي ضربوا على هاد الدون، هادي اللي تضربوا عليها. شوف سي بلوي بوي سيركوي كوان نوي. كوان حيت سمعوها نوي سيركوي بوي بلوي، وهادي كوان. دونك هي اللي غادي نضربوا عليها. دونك بار لو مو كي نو كونفيان با بوي ريكوبي لا فراز. غادي نضربوا على الكلمه اللي ما جاياش ونخليو الكلمه المناسبه. واخا هنا هذا كاينه إيل و ال. إيل بحال الا قلنا في العربيه هو، ال بحال اللي قلنا في العربيه هي. صافي هذه ديال المذكر وهذه ديال المؤنث، هذه ديال الفمانه وهذه ديال الماسكولا. لا بلوي عندها لا، بما انه عندها لا اذا هذه هي اللي صحيحه وهذه غلطه. هذه غلطه نضربوا عليها، هذه هي اللي صحيحه وغنكتبوها. إلي فورت نحيدو هاد لا بلوي كلها ونديرو بلاصتها إيل هادي، نخليو بلاصتها هاد ال. إلي فورت علاش؟ حيت هي فيمينا. شوفوا الاخرى إيل و ال نفسها نيت، هادي ماسكينا هادي فيمينا، يعني هادي مذكر وهادي مؤنث. لو فون اي فروا غادي نضربو على ال حيت هي فيمينا. هذا راه لو كنعرفوه ماسكينا، غادي نقولو il est froid elle est froid. صافي مزيان. شوفوا التمرين الاخر. مي سي مو اون اوردر بور écrire دو فراز. عندنا هنا لا فراز الاولى ها هما الكلمات ديالها glace لو بلوك دو énorme et. ها هي الاخرى la neige sous Sabrine joue. قلت لكم داك المرات وديما تنقولها لكم لا فراز واخا ما تعرفش المعنى ديالها، الكلمه الاولى والكلمه الاخرى غنعرفهم. الكلمه الاخرى كتكون معاها البوان، والكلمه الاولى تتكون مكتوبه بكبير يعني بالماجيسكول. دونك اوبس. دونك هذه هي الكلمه الاولى في هاد لا فراز وهذه هي الكلمه الاخرى في هاد لا فراز. نجيو لهنايا، ها هي الكلمه الاولى في هاد لا فراز، ها هي الكلمه الاخرى في هاد لا فراز، حداها البوان. دونك الكلمه لا فراز الاولى لو بلوك دو غلاس énorme est énorme. الاخرى سابغين جو سو لا نيج، يعني صابرين تلعب تحت الثلج. صافي هذا هو. نمشيو نشوفو الصفحه الاخرى. جو برودوي كومبليت افيك سو. سو هي تحت، يلا اسمعوا معايا مزيان. سو هي تحت. فير بحال قلنا فير في اتجاهي ولا بجانبي. نحو بحال قلنا نحو فير نحو غاديه النحو. دون كتعني في، سور كتعني على ولا فوق. لا بوتاي دو اي لا طابل. قنينة الماء ولا قرعة الماء فين غتكون؟ واش تحت الطبلة ولا فوق الطبلة ولا وسط الطبلة ولا نحو الطبلة؟ سور. دونك فوق، هذه هي فوق لا طابل، فوق الطاولة. سي زانيمو فون لي كور دو، يعني سي زانيمو يعني هاد الحيوانات كتمشي فين كتمشي فيغ نحو، فيغ لي كور دو
يعني كتمشي في البلاصه اللي فيها الماء، مجرى المياه، مجرى المياه. لي نياج سو فورم دون لو سيال، يعني ان لي نياج هما السحاب. السحاب كيتكونوا لينا في السماء. هادي لا glace fond sous l'effet de la chaleur. ماشي لا glace fond sous l'effet de la chaleur، وفي الحقيقة كاين هنا غلط في المعنى. المهم سو هي اللي كاينة هنايا، هو خصو هنا يكون لو فابور، البخار. البخار هو اللي كيتكون بفعل الحرارة. المهم هذا غلط في المعنى ماشي في الكلمة. المهم هذا هو الترتيب ديال الكلمات. هنا غلطوا، خصهم يديروا هنا الفابور، يعني البخار هو اللي كيتكون تحت تأثير الحرارة، ولكن تحت الحرارة إلا انخفضت راه كيتكون لا كلاص. صحيحة، إلا جينا نشوفو من واحد الجهة فهي صحيحة، يعني الحرارة إلا نقصت غيولي كلاص ممكن. المهم ما ديكتي هنا، لا ديكتي هنا كما كنقول لكم دينا هادي ديروها في القسم، غيفتي عليكم الاستاذ ولا الاستاذه ديالكم كلمات وانتم غتكتبوهم هنايا. وانا هنا غنكون ساليت معكم الحصه. نتمنى بحال ديما تكونوا استمتعتوا. واخا اليوم الصوت ديالي راه عيان، ولكن ما باش نطول عليكم لا فيديو، قلت نحطها لكم اليوم. الى اللقاء، au revoir.